السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مساء الخير، مساء الأنوار حبيبتي الغاليات، إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير يا رب. جيت البنات وجبت لكم اليوم موديلات ما شاء الله تحفة عراسي في القطيفة للنساء المتزوجات للأمهات، موديلات ما شاء الله إن شاء الله تنال إعجابكم، حتى للعرايس الجدد حتى للعازبات. نبداو على بركة الله مع أول فيديو. شوفوا لي هذه الأناقة جاية في ال orange كما راكم تشوفوا، معمره هنايا بالقماش قطعه، هنايا واحد التول. شوفوا كيفاه جاية الذراعين، لهنايا عادي ومن هنايا bâton، وهنايا 3/4 دايرة ب les pinces عادي. شوفوا لي ما شاء الله تحفة يا البنات. شوفوا تشوفوها كامل. كذلك شوفوا لي الاسود نتاعها ما شاء الله لكن مختلف. شوفوا لي هنايا الذراع راهو 3/4، من هنايا الذراع راهو بالتول حبيبتي، ومدايره هنايا بالكشكشه. شوفوا لي كيف جاي بالكشكشه، عاملينه ب la toile collante الله الله باه يجي واقف الكشكشه ديالو. شوفوا لي نفس الموديل حبيبتي جبت لكم على ثلاثة. شوفوا لي هذا الموديل جاي bâton من هنايا، جاي نفسه وبالذراع simple هنايا، لكن شوفوا لي هنايا جاي بال col châle. شوفوا لي هنايا بال col châle، هذه الاولى. ال deuxième لهنايا في التقطيعه ما جاي ni حوته ni على taille sur taille، جاي évasé و les plis الدخلانيه. شوفوا لي تاني هذه الاناقة يا البنات، روعه ما شاء الله. تاني في القطيفه، ذراعين راهم في ال organza soirée معمره في التول. شوفوا لي اللون ال orange نتاعو تاني، شوفوا في القطيفه ما شاء الله مخدومة ب les pinces لهنايا، les pinces طالعه القصة الاميرة مادام الذراعين courbés قصار. شوفوا لي تاني اللون تاعو هذا ما شاء الله تحفة يا البنات، موديل روعه يا البنات. شوفوا كيفاش جاي ما شاء الله، الالوان تاعو روعه. شوفوا لي تاني هذا اللون في ال bleu، في الازرق ولا في الاخضر ولا. شوفوا لي الاحمر نتاعو يا البنات، كي الاحمر كي ال rose كي ال grenat نتاعو روعه يا البنات. موديل ما شاء الله تحفة، يصلح لاي كان. جاي بالشقه من هنايا، قلت لكم التقطيعه راهي ب برانسيسا. كذلك جبت لكم هادو القطع في القطيفه يا البنات، الذراعين راهم الفولار شوية تاع ال galon تاع القبائلي، نتنوعوا هكذا في العراس. يحبوا كاين اللي يحبوا يلبسوا القبائلي. البنات اللي ما مشتركينش في القناة اشتركوا وفعلوا لي الجرس هكذا يوصلك كل ما هو جديد. اما المشتركات الغاليات ما تبخلونيش بال like وما تبخلونيش بتعليقاتكم فضلا وليس امرا. شوفوا لي تاني هذه الاناقة ال V من هنايا جاية bâton، هذوما تحبي ترفعيهم تحبي تخليهم هكذا، جاية من تحت الحوته قصة الحوته وتعمري بال galon تاع القبائل. هنايا ذراعين راهم deux fois، شوفوا جاي بالدفار. الموديل الى عجبكم حبيبتي هو او اي واحد من هادوما، ما عليكم غير تحطوا لي في التعليقات واش من موديل عجبكم وانا عليا نفصلوه مع بعضنا. شوفوا لي تاني هاد الاناقة، الرقبة جاية V معمره حتى لتحت الخصر، الذراعين courbés جايين مثلث V. شوفوا لي جاية في القطيفه معمره كما قلت لكم بال galon تاع الاخر تاع القبايل، ومن تحت كذلك معمره بنفس ال galon اللي محطوط من فوق. شوفوا لي تاني هاد الاناقة تاني في القطيفه، الرقبة راهي مربعه البنات، الذراعين راهم عادي برك جايين في الفولار. شوفوا ما شاء الله الحزام تاع بكري الله الله، شوفوا ما شاء الله. ومن تحت راهي simple حبيبتي، الرقبة راهي مربعه. شوفوا مزينين هنايا تاني في الذراع، وجاية simple ب les pinces عادي. شوفوا لي تاني هاد الاناقة هي نفس ال couleur اللي فات في الاسود، جاية V bâton. تحبي تلمي الذراعين حاجتك، تحبي تخليهم هكذا حاجتك، وجاية poisson وبالدفار. هذه يا حبيبتي راهو بالدفار من لاير. شوفوا معمر بال galon تاع القبائلي، موديل ما شاء الله يا البنات تحفة. simple لكن جميل جدا. هكذا اذا كنت تحوسوا على القماش شحال تدي لك 3 مترات حبيبتي، بصح يجيك روعه. شوفوا لي تاني هذا الموديل في القطيفه تاني، ما شاء الله موديل تحفة. شوفوا كيفاش جاي croisé البنات، يعني جلاله فوق جلاله. شوفوا هنايا ماهوش معمر ياسر، فيه الطرز هنايا، شوفوا لي. وكذلك الذراعين راهم تليجه وفيها الكشكشه ياسر. شوفوا ما شاء الله البنات، انا اترككم في رعاية الله وحفظه في فيديو اخر ان شاء الله. ما تنسونيش بال like. سلام.